الصحافة في l'Algérie، الاعلام حاجة مهمة واللي تاثر في كامل واش يصرى في البلاد. حنا على كل حال الاعلام من بكري داين عليه image باللي يكذب بزاف، parce que في التسعينات كي كانت الحالة مخلطه كامل برا في الجرانان كانوا هكذا. يا ودي في الجرنان قال لك ما كان والو، الحالة راهي عادي، وش بيك؟ الناس بك تكبر في الحكاية وقال لك قتلوا 100، ما كاش كاع منها هذه، وش بيك؟ هكذا اخويا، تسمى هذاك الصوت تاع الرصاص اللي سمعته انايا تخيلته برك. سير هذه. اسمح لي mais هادو الايامات راني نتخيل بزاف صوت تاع الرصاصة. يا ودي انا قريت في الجرنان عبالك قال لك زعما الناس عم بالهم ماريكان حاجة خشينه، يا وقال لك مشربكه عليهم لتما، رانا لهنا في رحمه ربي صار. سبحان الله، ما نعرف شكون هادو من الخوباته اللي راهم يمشوا في الهضرة باللي ما راناش ملاح. ما نعرف شكون يا اخي. هادي بكري في التسعينات كي كانوا يسيو يمدوا image مليحة على l'Algérie، ودوكا في 2016 كي راهي الحالة هانيه كاينين اللي يسيو يمدوا image هكذا. واش بيك انت ما راكش تشوف تلفزيون يا محينك؟ راهي خلات، بقى على خير يا بلادي خلاص. الله يجعل خير برك يا حبيبي. يا محينك الربيع العربي راه دخل الجزائر، بالك تهدر كلمة. مريض انت نهدر هذاك واش خصني. وتقشف قال لك عباك راح نوليو رقاق شغل مشابالي يا محينك. ما تزيد ليش؟ إيه راح يقشفونا يا جدك. كاينين ناس يا سبحان الله مغلوقين، الله غالب، يامنوا n'importe quelle حاجة اللي ديرها لهم الصحافة هذيك هي. نيمار اللي يلعب في البرازيل algérien. ايه واسمه نايمار دا سيلفا سانتوس باين algérien. ما شكيش، راهم غير يكذبوا على بالك. الجرنان يكذب، وش بيك راك في عقلك تهضر عباك باللي يضحكوا عليك الناس وكانوا يسمعوك تهضر هكذا. عندك راني نقصر معاك برك، على بالي بلي كاينه منها. خلعتني يا حبيبي خلعتني. heureusement والحمد لله كاين la catégorie تاع الناس المرحيين هذوك اللي من بكري ما يمنوش كامل الاعلام، parce que على بالهم باللي في الصحافة يكذبوا بزاف. التقشف هذا قال لك راح يزيدوا les prix، راح تولي الحالة مزيره. كتبوها هكذا. هايلك هايلك. يا ودي هادو ما كذابين هادو، مادام كتبوها هكذا عرف باللي ما كاش كاع منها. واش فعل الهضرة تاعي؟ التقشف هذا حاجة مليحة، واذا ما وليناش نغسلوا الكرارس ب l'essence هاوليك وجهي يا اخو. شنو؟ قلت نغسلوا الكرارس ب l'essence، من قوة l'essence يولي رخيص يا اخو. غير تخلط على بالك. انا حاب نقول لك باللي كذابين وخلاص يا اخو. كاين catégorie تاع الناس تلقاهم مرحيين كثر من الاولانيين، هادوك هما هادوك اللي tellement الاعلام يكذب ولاو يديكوديو الصحافة. par exemple راهم يقولوا في صفحة 11 الدلفين يزيدوا عند ولادو في الربيع. واش من صفحة؟ صفحة 11. اما لا كاينه حفلة تاع هواري ال dauphin 11 من هذا الشهر officiel. واش من الجهة خو؟ اخر l'article اللي قدامه. L'article راهم يقولوا استبدال ورقة تاع 20000 بالصرف. إيه باينة باينة، ورقة تاع 20000 معناتها الحفلة في مقام الشهيد، شبيك لازم تكون مرحي. اما le 11 نقلبوها. Oui زيد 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 شوف l'article. راهم يقولوا ترحيل 200 عائلة الى سكنات جديدة. كاين vote راهو قريب ماله، يا بلديات يا رئاسيات، وحده من الزوج. كاين مشكل كبير نعانيو منه في الصحافة تاع بلادنا وهو التضخيم الاعلامي الكبير، من داك حاجة ما كان والو يرجعوها لك قد الدنيا. واش بيك جدك نتايا؟ وين شاف؟ كيفاش هذا يا حبيبي؟ نطلع نجري موراك انا باش تجيب لي article جديد. اسمح لي، انا هضرت مع رئيس التحرير راهي ميته الحالة ما كتبت والو. وكيفاش الجيران الاخرين راهي مقلبه عندهم وتقول لي ميته الحالة؟ انا هدا واش راني نشوف. Bon كاين واحد العالم تاع الرياضيات انا حبيت نكتب عليه. شكون راح يقرا لي هاد الجياح هذه تاع الرياضيات؟ شوف من العشية لو كان ما تجيبليش article جديد، اذا ما حاوزتكش بزق لي في وجهي. حاوزني؟ نحاوزك إيه. اسمح لي والله انا هدا تفكرت، قال لك ماتوا 40 صح شهداء. حتى واحد ما سمع بهم هذوما. ماشي تسمى هذوك اللي شافوهم زادوا ماتوا. هذه غدوه كتبها لي الصفحة الاولى، اصبر زيد شبحها شوية هكذا باش تاتيري. ما تكسرش راسك، شوف ندير هذوك ماتوا اللي زادوا شافوهم ماتوا رماهم في البحر كاع. بارك الله فيك، هاي نتكل عليك. الاعلام عنده قدره باش يبدل الراي العام ويبدل التخمام تاع n'importe quel واحد، capable يكذبك même مع روحك. شفت يا سبحان الله الوزير هذاك اللي زعما موالف يصلي في الجامع تاع الحومه وزعما طايح لنا يدير الخير مع الفقراء ومنا، يا ودي مكتبوا عليه في الجورنال صار ما كان والو كاع. هكذا يا ودي مكتبوا كاع خرايبو لهنايا، زعما طايح لنا يدير الخير منا هو ما يحشموش خوبات هادوما خوبات. انا غاتني l'image اللي كنا داينها على الوزير هذاك اللي تلاقيناه ديك النهار في البار. شكون هذا؟ هذاك اللي لقينا ديك النهار سكران mort كاع. ايه وش باه وش باه؟ يا ودي صار ناس ملاح، ها اللي كان كتبوا عليه. الله غير ظلم له مسكين يا. الله يغفر لنا برك، هذا ما كان. امين يا. Eh oui باش الصحفيين يهضروا غير على الجهة c'est parce que الناس هداك واش تحب، et c'est pour ça اللي ولينا نشوفوا الخرده تاع الناس في les émissions télé. احكي لنا على اليامات الاولى تاعك في ال domaine تاع الشطيح. Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. على كل حال، رحله الشطيح تاعي بديتها سنوات التسعينات. الله في يبارك. ال début على كل حال بديتها في الاعراس الشعبيه، والتم اللي كان لي الشرف وين اخترعت يعني الحركة المعروفة تاع البالا تاع ال maçon. ما شاء الله، ما الحمد لله، يعني التم اللي بداو يعرفوني الناس، وين الحركة هذه ولات معروفة في كل التراب الوطني. الله يبارك، الله يبارك، راك وليت شطاح كبير، ولما لا توصل للعالمية ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. Les fans تاعك هبلونا بهاد la question: كيفاش تجوز الحياة اليومية تاعك؟ والله اليومية تاعي نجوزها عادية. أنا كيما على بالك أنا وهبت نفسي لهذا الشطيح هذا، donc اليومية تاعي نجوزها في اختراع الحركات الجديدة، في تطوير الحركات. الله يبارك. ان شاء الله لما لا نلحقوها الى العالمية، للعالم كامل. إن شاء الله. السلام عليكم، صحافه، صحافة خويا، شوف. جاي وين جيت انت؟ وين خرجت؟ انا عالم فيزياء، نهضر 10 لغات. دير معايا روبورتاج، كاش حاجه، كلمة برك خويا. طلعت بيا حبيبي، راهو معايا فنان كبير، شطاح كبير عالمي. كيفاش نجوز لك نتايا تعرف غير 12 لغه؟ روح روح روح، يرحم باباك، روح روح. بيبي يا ورينا. مشاهدينا، يعطيكم الصحة على كي تابعتونا، ونضرب لكم موعد في الحصص القادمة إن شاء الله. ما تنسوش تواصلوا معنا في ال page تاعنا تاع الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقى لي نقول باللي ال niveau تاع الاعلام مسؤولية تاعنا كامل، c'est parce que الحاجة اللي تبعوها الناس هي اللي تمشي الاعلام. Bien sûr الصحفيين تاني لازم يديروا في بالهم باللي عندهم مسؤولية كبيرة قدام ربي فوش راهم يهضروا. كانت هذه الحلقة تاع اليوم على الصحافه، j'espère تكون عجبتكم. Rendez-vous تاعنا ان شاء الله المرة الجايه. انا ما بقى نقول لكم كالعاده، غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعش. هشام عمري جماعة زوجنا بالك. ولما لا توصل للعالمية إن شاء الله. السلام عليكم، صحافه، صحافة خويا. مازال كاع، مازال كاع، انا نحضر العالم.